السلام عليكم الاخوات. اليوم اول مشاركه ديالي بفيديو. بغيت نحاول انايا غير هاويه ماشي محترفه، بغيت نحاول كاع داكشي اللي تعلمته نفيد به الاخوات بحوايج اقتصاديه. ما غاديش نبدا بداك الشيء غالي، غنبدا غير بحاجه باقتصاديه. ودابا مع حلول شهر رمضان الكريم غادي ان شاء الله نوجدوا شي حوايج نخدموا بهم باذن الله في رمضان. اول حاجه غنبدا معكم فيها ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم هو السيتروناد. هو مركز الحامض. هذا المركز الحامض كتصايبيه كديريه في فريغو كيجي بحال هكا صافي. منين كتبغي تخدمي به كديريه في بحال هكا، كديري معلقه ولا جوج على حسب الكاس صافي. كتحركيه ها هو ولا عندك عصير. على بركه الله. المقادير كالتالي: عندنا كيلو حامض، نص كيلو سنيده، غنحتاجو العصاره اللي بغى مانييل اللي بغى اوتوماتيك. انا كنخدم بالمانييل. هادو ولاو دابا زوينين، منهم كاس ومنهم العصاره، كتستافدي من جوج حوايج. غنحتاجو الحكاكه، غنخدموا بهذا الرقيقه انتو كما كتشوفوا هذا الرقيقه. غنحتاجو الكاميله فاش غنديرو فاش غنغليوه. نحكوا القشره الحامض غير هاد الصفراء، كنوصلوش للبيضه. نكملوا القشور كلهم. ملي كنكملوا القشور كلهم كيكونوا بحال هكا، غير الصفراء ما كنوصلوش للبيضه صافي. كنديروهم في الكاميله. نعصروا الحامض كله، كناخذوا العصير الحامض اللي عصرناه كنكبوه على دوك الجلوف، كنكبوه كله عليه. كنخويو هذيك السنيده كلها عليه من الفوق، كنرشوها عليه هكا. كنخليوها واحد 5 دقائق 10 دقائق بحال هكا. نبقاو نحركو. تبان لينا الغليه، هاد الغليه طالعه صافي بحال هكا. كنطفيو عليه البوطه، كنخليوه حتى يبرد، كنصفيوه صفايه. ما كنلوحوش هذوك القشور، كنحتفظوا بهم حتى هما في علبه. انا غنستناه يبرد وغنوريه ليكم. نساليو كنصفيوه كيجي بحال هكا بحال السيرو. الجلوف ديالو ما كنلوحوهمش، لي زيت ديالو شتيهم كيبقاو بحال المعسلين، كيجيو واعرين في الكيك في الكروس. كتزيديهم في شحال في لي كلاص، كتخدمي بهم بزاف د الحوايج. حتى حاجه ما كتضيع في هاد السيتروناد. حتى الحامض اللي كنعصروه نديروه في الميكا، نحتفظوا فيه شميكه ونديروه في الفريغو. فين ما نبغيو نغسلوا الدجاج ولا شي حاجه نجبدوه نخدموا به. يعني حتى حاجه من هاد السيتروناد ما كتضيع. وها هو ملي كيكون جامد، شفتوه ملي كيكون جامد ما كيجمدش هو بزاف، كيبقى بحال الكلاص. هانتي وسريع التحضير. ولا جا عندك الضيف على غفله، بغيتي ديري الكيكه وما عندكش الحليب، ما عندكش دانون ولا شي حاجه، ما عندكش منسين باش تنسمي لي كلاص لي كريم، يعني بزاف د الحوايج ما عندكش باش تنسميها كتخدمي به. كنتمنى ينال اعجابكم، كنتمنى اللايك والصابوني باش نكمل معكم الفيديوهات البسيطه ديالي. بانني انا غادي نخدم غير الشهيوات الرخاص، غير اي حاجه عندنا في الدار نخدموا بها. غنخدم على البساطه، ما غنخدمش على داكشي غالي. شي حاجه عندكم في الدار غتخدموها وتصايبوها، شي حاجه ما عندناش نقدروا نستغناو عليها. كنتمنى منكم لايك وصابوني وتستافدوا مني، ونتمنى منكم الدعاء